خاصك تكون عديم الضمير، بلاصة قلبك حجره، باش تكريسي واحد في وسط السبيطار. ومن فوق هادشي كامل، هاد الانسان ميت. ترى هادشي وقع في بلادنا الحبيبه، جاش تما المغاربة تا غير عاد، وبالضبط في مدينة تطوان. اسعاف غادي يجيب واحد المواطن فرنسي في عمره 27 عام، سبيطار سانيه الرمل. سيد دار حادثه ديال السير خطيره، ما جاو فين ينقذوه حتى دا مول الامانة امانته. واحد جوج ديال الاشخاص خدامين في ذاك السبيطار، حاشا ولله يكونوا بنادم، غيستغلوا الوضع ان السيد مات. لاحظوا بانه عنده واحد المكانة في يدو غالية بزاف، من نوع رولكس، ساويه العشرات الملايين السنتيم. وغير غادي يساليو نهار الخدمة ديالهم، هاد جوج ديال الشفاره غادي يطلعوا لطنجه يبيعوها، وباعوها ب2 مليون ديال السنتيم، قسموها بيناتهم ورجعوا ضاحكين بلا رحمه بلا شفقه. ولكن حق المظلوم عمرو كيضيع. واحد المراة من عائلة ديال المتوفي غادي تجي تزورو اخر زياره، وغادي تلاحظ بان المكانة اللي كانت في يدو ما بقاتش، ودارت لهم الروينه تما. قال لهم والو، نشوفوا الكاميرات. بداو طالعين بالكاميرات، شكون اللي دار، شكون اللي، تلقاو هذوك جوج ديال الشفاره. البوليس غادي يحضروا ديك الساعات، غادي يقرقبوا عليهم وغادي يديهم يترباو باش يبقاو عبره للخائنين الامانه. ودابا بغيتكم نتوما تخليو message حق هاد جوج شفاره. تاش تما المغاربه.